النهارده معانا موبايل مميز من شاومي وهو شاومي 14 تي برو. احدث اصدارات شاومي في فئة التي اللي متعودين نشوف من شاومي مميزات كتيرة فيها، والحقيقة ان شاومي بتركز اكتر في الفئة دي على انها تقدم مميزات كتيرة فيها وبتفضلها عن باقي الفئات زي الفئة الاشهر وهي الريدمي. خلونا نبص على الموبايل ونشوف ايه المميزات والعيوب اللي بيقدمها واهم الامكانيات. بس يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل الفيديوهات. طيب خلونا نبدأ بالشاشة والتصميم، والحقيقة ان في معلومة كده عاوز اقول لكم عليها هتفيدكم. في 3 أو 4 شركات صينية تحس انهم متفقين مع بعض علشان يعملوا اجهزة قريبة من بعض في الامكانيات، او تقدر تقول انهم كلهم ماشيين على نفس المنهج فعليا. يعني من فترة شفنا جهاز كان الريلمي جي تي 6 ومواصفاته مشابهة جدا للشاومي 14 تي برو، وكمان هونر كان عندها موبايل هونر 200 برو اللي لسه نازل من فترة. تحسهم التلاتة اخوات في المواصفات من حيث الاداء والكاميرا ومعظم المواصفات اللي بيقدموها، او ممكن نقول انهم بيحاولوا ينافسوا بعض على الفئة دي. فشاومي قالت تحط رجليها في الملعب وتفرض نفسها على الفئة دي. احنا عملنا قبل كده مراجعة لكل الموبايلات دي، هسيب لكم الفيديوهات في البطاقة تقدروا تشوفوها، وفي كمان مقارنة الاونر ضد ريلمي يبقوا شوفوه وهتعرفوا ايه الفروقات. نرجع للشاومي. طبعا التصميم هنا بالنسبة للظهر والفريم فالخامات محترمة جدا ومتينة. الظهر كله بيكون من الازاز والفريم بيكون من المعدن او الالومنيوم، والتقفيل بتاع الجهاز حاجة محترمة جدا ومتينة. في منه كذا لون، اميزهم بالنسبة لي هو اللون السيلفر، تحسه فخم شوية، واخدين كده اللون السيلفر ده شبه اللي كان موجود على الايفون 15 والايفون 16 اللي كان اللون التيتانيوم. اما بالنسبة للشاشة فهنا عنصر الابهار. الشاشة ممتازة بكل المقاييس، فيها كل حاجة ممكن تحتاجها. احنا هنا بنتكلم على موبايل فلاج شيب بالمواصفات اللي بيقدمها، وشاومي بتحاول تعزز من نفسها في الفئة دي علشان تعرف تنافس بقوة. فالشاشة هنا كأداء ممتازة الصراحة. الشاشة بتكون من نوع اموليد وبتيجي بدقة فول اتش دي بلس، كثافة البكسلات فيها 446 بكسل لكل انش، ودي كثافة كويسة جدا بتخلي الشاشة شارب جدا، والوضوح فيها كمان بيكون عالي. بس من اهم المميزات اللي بتقدمها الشاشة هنا هما حاجتين. اولا الاضاءة بتوصل لحد 4000 شمعة زي ما شفنا على موبايل هونر 200 برو، وثانيا الريفريش ريت بيوصل لحد 144 هرتز. فسرعة الشاشة هنا يعتبر صاروخية، وطبعا ده هيخلي تجربة التصفح والالعاب على الشاشة ملهاش مثيل. وانا شايف ان شاومي بتعلي على ريلمي واونر في الاجهزة اللي قلنا عليهم من شوية، في كام نقطة بتحاول تميز نفسها بيها في الفئة السعرية دي. عندك الشاشة كمان بتدعم ال HDR10 بلس وبتدعم الدولبي فيجن، وانا بصراحة منبهر جدا بالوان واداء الشاشة هنا، بصراحة ما فيهاش كلام خالص. فانت هتاخد تجربة الوان ممتازة ومشاهدة فيديوهات ممتازة، والشاشة يعتبر فيها كل حاجة انت محتاجه. طيب نيجي بقى للاداء. الحقيقة في معلومة كده يمكن ما كانتش واضحة لكل الناس بالنسبة للمعالج في الجهاز ده، لان معظم الناس بره مصر قالت ان الموبايل نازل بمعالج من نوع سناب دراجون 8 جين 2، لكن في مصر الموضوع مختلف. ممكن تكون شاومي استخدمت المعالج ده بره لبعض الدول، لكن الموجود عندنا في مصر بيجي بمعالج من نوع ميديا تك ديمونيستي 9300 بلس. المعالج ده قوي جدا وبيجي بدقة تصنيع وتوفير للطاقة 4 نانومتر. المعالج كمان بيجي مدمج فيه شريحة لتوليد الذكاء الاصطناعي، فالموبايل بيدعم الذكاء الاصطناعي بالكامل. على الارقام المفروض ان المعالج بيقدم اداء قوي وسرعته ممتازة بتعادل نفس معالج سناب دراجون 8. يعني كأداء والجرافيك مثلا في لعبة بابجي فانت هتقدر تلعب على 120 فريم في بابجي. كمان اللي عجبني في المعالج انه بيقدر يحافظ على نفس الاداء لمدة طويلة. يعني لو فضلت تلعب بابجي لوقت كبير طبيعي على اي جهاز بتحس ساعات بلاج او تهنيجة خفيفة، لكن بصراحة هنا الاداء مستقر جدا وممتاز الى حد ما. برضو بالنسبة للسخونية فما فيش سخونية كبيرة او ملحوظة تخليك تقلق مع الاستخدام المكثف او الالعاب لوقت طويل، ودي حاجة محترمة جدا كأداء في الجهاز. بالنسبة للأداء معلهوش كلام برضو، انت بتاخد اعلى امكانيات كأداء زيه زي معالج السناب دراجون 8، ويمكن افضل من ناحية السخونية كمان. قبل ما نروح لنظام الكاميرات وأداء التصوير في الموبايل خلينا اقول لكم على كام ميزة بيقدمها الجهاز لتحسين الاستخدام. اول حاجة انت عندك بطارية 5000 ملي امبير، حجمها ممتاز مع قدرة التوفير في الطاقة
اللي المعالج بيقدر يقدمها هنا. كمان هتاخد شحن سريع بقوة 120 واط، شحن صاروخي 40 دقيقة بالظبط او اقل تقدر تشحن الموبايل بالكامل 100%، فمش هتشيل هم البطارية اذا كانت كفاية لليوم او لا، لان ببساطة في وقت قليل جدا انت بتقدر تشحن كمية كبيرة جدا من حجم البطارية. تاني شيء بالنسبة للمساحة، فالجهاز متوفر منه مساحة بحجم 1 تيرا بايت، وده اعلى نسخة فيهم. شاومي بتقولك انا هديك كل حاجة في الموبايل ده انت عاوزها، يعني مش هتشيل هم المساحة تاني من الحجم ده كبير جدا طبعا. فكمية تخزين الملفات ممتازة يا جماعة. انا اللابتوب بتاعي 512 جيجا SSD وحامد ربنا وشاكر فضله. فانت عندك 3 نسخ، واحد بيكون تيرا بايت وواحد 512 وفي نسخة 256، والمساحات الاكبر بيجوا مع رامات 16 جيجا، اما ال 256 فبيجي مع 12 جيجا رام. طيب انت عندك كمان الجهاز بيكون مقاوم للماء بمعيار IP68، ودي اعلى شهادة او احداثهم حاليا، هي موجودة على موبايلات يمكن ضعف سعر الموبايل ده. كمان نظام الامان وقفل الشاشة موجود بصمة تحت الشاشة اوبتيكال سريعة جدا وادائها ممتاز، بمجرد اللمس الجهاز بيفتح معاك على طول. كل دي مميزات شاومي بتقدمها في الموبايل ده، ولكن مش معنى كده ان مفيش تضحيات او ان الجهاز بيقدم لك كل حاجة في اي حاجة. لا طبعا اكيد في شوية تضحيات، وهي مش عيوب، لان كلمة عيب في الجهاز معناها ان في عيب صناعة او مشاكل في الاستخدام زي مشاكل السوفت وير والهاردوير وكده، لكن احنا بنقول ان ممكن يكون في تضحيات. وانا مش شايف ان الموبايل بيقدم تضحيات كتيرة، بالعكس الموبايل بيقدم مميزات كتيرة جدا ومحترمة مقابل الفئة السعرية بتاعته. ولكن لو قلنا ايه هي التضحيات في مقابل ده، فانا هنا هتكلم عن الكاميرا واداء التصوير. بالنسبة للأرقام سريعا، الموبايل بيقدم 3 كاميرات خلفية. الكاميرا الأساسية بتكون بدقة 50 ميجا بكسل، وعدسة للصور الواسعة بدقة 12 ميجا بكسل، وعدسة للتليفوتو أو لتصوير الزوم والبورتري بتكون بدقة 50 ميجا بكسل. أما الكاميرا الأمامية فبتكون بدقة 32 ميجا بكسل. وبصراحة أداء التصوير والنتائج اللي بتطلع من الكاميرات كلها هنا ممتازة جدا، وبدأت أحس بتطور ممتاز من ناحية الألوان وتشبع الصور، وطبعا البعد عن أنظمة المعالجة القديمة اللي كانت شاومي بتستخدمها، وده طبعا تم بالتعاون مع شركة لايكا. ولكن مع التفاصيل الممتازة الجبارة اللي بتطلع من الكاميرات هنا، وانا هنا بتكلم عن العدسة الأساسية، إلا إن التضحية الوحيدة في نظام المعالجة وهي الشادو. معظم الصور إضاءة الشادو فيها قليلة جدا، وده ممكن يتظبط أو يتعدل في الصور، لكن مع وجود سبجكت معين أنا بفوكس عليه فبلاقي إن الإضاءة قليلة على السبجكت ده، فده بيطلع البشرة في صور البورتريه لونها غامق شوية. اتمنى شاومي تظبط الكلام ده في تحديثات السوفت وير اللي بتوصل للموبايل، وده علشان نقدر نحس ان التوليفه كامله في الموبايل، وانت برضو مدينا هاردوير قوي، شويه تظبيطات بسيطه من السوفت وير تظبط كل حاجه. بالنسبه للصور في الاضاءه الليليه، فالاضاءه الليليه الصور بتطلع منها ممتازه، الصور بتطلع فيها تفاصيل ومنوره ومعلهاش كلام. اما في تصوير الفيديو فانت هتقدر تصور بدقة 4K لحد 60 فريم في الثانية، وكمان تقدر تصور على دقة 8K بمعدل فريم 24 فريم في الثانية، بس طبعا بتخزن مساحة كبيرة جدا، ومن وجهة نظري ان استخدامه مش مطلوب قوي، ولكن هي ميزة موجودة تقدر تستفيد منها في لقطات معينة. طيب بالنسبة للتضحيات زي ما قلنا، يمكن دي التضحية الوحيدة اللي انا شايفها في اداء الكاميرات، وهي نقطة الشادو في نظام المعالجة عاوزة تتظبط، وطبعا تقدر تتظبط وتتعدل مع تحديثات السوفت وير. ولكن برضو مازال في تضحية تانية وهي معتادة الصراحة من شاومي، وهي الكاميرا الأمامية. مازال نفس الألوان والمنهج في معالجة الصور القديمة اللي شاومي بتستخدمها من زمان موجودة، وهي بهتان لون الصور وفرقعة الباك جراوند. أتمنى المشاكل دي تتحل في التحديثات، وقولوا لي إيه رأيكم في الشاومي 14T برو في التعليقات، وهل تحبوا إن احنا نحطه في مقارنة مع أي جهاز تاني علشان نقدر نعرف مدى التفوق اللي شاومي بتحققه في الفئة السعرية دي. أتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.